بالزايرة حبيبي. شوف الله افتري يوم تعي تعي. وين رحت الحين؟ تتمشي من بغداد لكربلاء، فكل واحد عنده موكب يكتب لنا موكب يمياتيل حتى ملوكة تجي تستراح يومهم. ايش تاكلين يومهم؟ ميشا تمايمة. لا غير شي، شوفوا ايش غير شي. ميشا. اي عندهم بيتزا يصبولك بعد. ايمة. هم موجودة قيمة. تمام. موجود تمن. ايش تردين بعد؟ ايمة. اكو سمك. حار. سمك حار؟ ايدي ابي تعتم. هذا يشكشك ايدك؟ اي. عندهم ريزو. ان شاء الله. يا وين زارة؟ شو تمشين عاقلة؟ عفيه يلا روحي مأجورة روحي.